بزاف ناس سقساوني، قالوا لي: يا امين، علاش ما عندكش بزاف les abonnés؟ انت كيفاش 20,000 متابع في اليوتيوب، 100,000 في التيك توك، و70,000 في الانستغرام؟ هذا ما كان. واش راح ندير؟ واش راح ندير؟ انا ندير فيديو، انا كاينه فكره، ندير فيديو نطلعها ونخرج نهرب. انا ما نقولش لواحد abonner ولا partager ولا دير حاجه، انا ما نطلب من حتى واحد. انا نعطي لك فيديو، انت دبر راسك، عجبك اللهم بارك، ما عجبكش هذاك ما كان، يا ربي بلوكيني، normal. هي صح، في الحقيقة هي normalement، هي normal. Bon، لقيت الدعم من الانسان البسيط، لقيت الدعم، pas de problème، ولكن تمنيت انا مثلا صفحات كبار يقولوا هذا الانسان راه يدير محتوى شباب، فيه شوية كوميديا، شوية معنى، ما راهش يخسر، ما راهش يهضر على الناس، ايا نعاونوه ونبارطاج. ما كاش، لا هنا في بويره، في ولايتي في بويره، ولا في اماكن اخرى، ما كاش les pages الكبار اللي يدعموا. ممكن بالك مانيش موهوب، وممكن بالك مانيش شباب، ممكن بالك tellement ما عنديش تما، ما نخدمش techniquement bien، مانيش تما نحط الفكره، انا نبازي على الفكره. ممكن انا تمنيت les pages هذو مثلا يقولوا السيد هذا راه مليح par exemple ويبارطاجي، ولكن نقولوا معليش، ما يقدرش واحد يعيط لك مثلا les films ولا سينما وانت عندك 20,000 متابع في اليوتيوب. واحد يبارطاجي فنجال بالك عنده 100 K، عنده 100,000 متابع، 20,000 يعيط لك دير انت مسلسل ولا فيلم، كاش منها. Donc راهي في يد المشاهد الكريم، هذه ماهيش في يدي انا. وعلى كل حال نخدموا يا ربي مع زوجه normal، ما عندناش اشكال. السلام عليكم.